السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب الجميع بخير وصحة وعافية. عملت القراقيش بطريقة سهلة وبسيطة ومكونات موجودة في البيت، وطبعا كلنا عارفين احنا بنعملها في بيوتنا وعارفين الطريقة بتاعتها، بس حبيت اشارككم الطريقة بتاعتي. انا حبيت اوريكم انها مفرغة من جوه وهشة، هشة من جوه ومقرمشة من بره. طعمها جميل جدا وريحتها ملت البيت. بصراحة كانت ريحتها حلوة أوي، لإن عاملة لها خليط كده في المكونات بتاعتها، خلّى ريحتها وطعمها جميل أوي. طبعًا مش محتاجة أقول لكم إن دي كوباية شاي بلبن بقى أو شاي سادة حسب كل حد ما بيحب يشربه إيه، مع كوباية شاي بلبن أو كوباية شاي سادة مع الصبح أو في العشا. تعالوا بينا نشوف المكونات بتاعتنا إيه. أنا معايا كيلو دقيق جميع الاستخدامات، حطيت عليه ذرة ملح، ومعايا معلقة صغيرة مش مليانة بيكنج باودر ممسوحة خالص. دي معلقتين كبار سمسم متنقيين ومغسولين ومتحمصين، ودي معلقتين ينسون على كمون برضه متنقيين ومغسولين ومتحمصين، محمصاهم عشان تيجي وانتي بتاكلي ما تلاقيهمش طارين في بقك. وهنا كوباية نص كوباية لبن عليها معلقة الخميرة ومعلقتين سكر، وسبتهم يختمروا عبال ما حضرت العجين الدقيق. انت ممكن تحطي مية بدل اللبن حسب ظروفك وامكانياتك. هنا خلطت المكونات كلها مع بعض، ومعايا برضو هنا كوباية ونص سمنة على نص كوباية زيت. انت برضو المتاح عندك ممكن بسمنة بزيت بزبدة، بكوباية وكوباية اللي انت المتاح عندك هتقدري تشتغلي بيه. هنخلط المكونات دي مع بعض، نذكر بعض بالباقيات الصالحات، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بنبس بقى كده بإيدينا الدقيق مع السمنة. أهم حاجة سواء في الكحك لما القراقيش الحاجات اللي فيها سمنة ودقيق لازم تتبس كويس أوي وتتشرب كويس أوي، عشان الطعم بتاعها يبقى الدقيق يبقى متشرب أوي كله من السمنة. هنا الأستاذ بكار طالع عايز يشتغل معايا ويمد بوزه في كل حاجة، لولو قاعدة غلبانة ما بتعملش حاجة. هنا الدقيق بعد أنا طبعا فرقته ما بين إيدي الاتنين وزي ما احنا شايفينه بقى عامل ازاي. دي كوباية ونص لبن، هي كانت المفروض كوبايتين، خدت نص كوباية للخميرة وأدي معايا كوباية ونص، حطيت منها حوالي كوباية. وأجرب بقى العجينة كده ألمها بإيدي أشرب بيها اللبن لغاية لما نشوف هتاخد الكوباية ونص، هتاخد الكوباية ونص ولا أكتر ولا أقل. كل واحد على حسب الدقيق بتاعه، ممكن تاخد معاكي كوبايتين وممكن ما تاخدش معاكي، تاخد أقل أو أكتر على حسب نوع الدقيق. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. هنا إحنا شايفين العجينة لسه مفرولة، هاكمّل بقى وأحط عليها بقية كوباية اللبن. بكّار بياكل الفرافيت اللي بتقع من إيدي. أنا هنا خايفة أحط اللبن كلّه عشان ما تبقاش العجينة طرية أوي، فأنا بقيت أحط حبّة بحبّة كده زي ما إحنا شايفين، لغاية لمّا لمّيت العجينة لقيتها لسه مفرولة برضه. تخدمي العجينة كويس هتدّيكِ الحاجة اللي بتعمليها حلوة. زي ما إحنا شايفين أنا خلّصتها طبعًا عجنت فيها شوية، شايفين شرّبتها بُصّي ما بتشقّقش، لو بتشقّق معاكِ يبقى هتحتاج معاكِ إيه معلقتين لبن شوية، لو طرية أوي ممكن تزوّدي عليها معلقة دقيق. غطّيتها وسِبتها بقى، لو أنتِ مستعجلة عليها ممكن تحطّي الطبق اللي فيه العجين في طبق أكبر فيه مَيّة دافية أو مَيّة سخنة شوية كده مش أوي، وهتلاقيها خمرت معاكِ. مش مستعجلة عليها بتركنيها بقى في المطبخ أو في مكان دافي عقبال ما تخلّصي اللي وراكِ وتشتغلي فيها. شايفين العجينة ما شاء الله طرية والقلنا أنا حطيت الكمون واليانسون خشن مش ناعم، عشان لو ناعم هتلاقيه يغمّق العجينة أوي معاكِ. هنا العجينة لونها واخد اللون ده كده عشان السمنة كان زبدة صفرا. يعني أنا فردتها مش بسمك تخين، أنا باحبها بسمك رفيع شوية. أمّا بافردها يعني باعمل حتّة كده، باخد حتّة من العجينة وبافردها زي ما إحنا شُفناها كده، وهاسويها طبعًا من الحروف أو من الجناب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، لا حول ولا قوة إلا بالله. باساوي بقى الجناب زي ما إحنا شايفينها كده.
اللهم صل وسلم وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. باشيل الزوايد الزيادة الجناب الحتت اللي أنا قطعتها الزيادة، وبعد كده باساوي الحروف. عايز إيه يا بكار؟ واقف عمال لي zoom عايز يخش الأوضة. بالقطّاعة بتاعة أنا قطّعتها ممكن تقطّعي بالسكينة أو بأي قطّاعة عندِك، أنا قطّعتها بقطّاعة المخلّلات عشان بيدّيها شكل من الجناب كده أهو زي ما إحنا شايفينها. قطّعيها بقى زي ما أنتِ عايزة، زي ما أنا عاملاها كده أكبر، أقل، أصغر، في الحجم أكبر، زي ما أنتِ عايزاها. هنا بُصّوا أنا عاملاها بحجم رفيّع، دي لسه هتخمر، وطبعًا لمّا بتدخل الفرن بتخمر شوية كمان في الخبيز، فما باحبهاش تبقى تخينة كده. فهنا أنا حطيتها في الصاج، وخلّي بالِك أنا سيبي فراغات ما بين كل واحدة، عشان لمّا تيجي تسوّي يبقى التسوية واخدة لون واحد من الجناب ومن الوش، لكن لمّا بتسيبيها ما بتلزقيها في بعض تيجي تستوي الوش والقعر من تحت، لكن الجناب تبقى إيه، بيضة زي ما إحنا شايفينها واخدة اللون من جميع الاتجاهات زي ما إحنا شايفينها، وطعمها جميل وحتّة حلوة ومقرمشة كده وحتّة جميلة والله. يا رب تكون طريقتي عجبتكم وأنا عارفة إن كلنا بنعرف نعملها ودي طريقة بسيطة وكنت عملتها قبل كده. أشوفكم إن شاء الله في فيديو جديد والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.